السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في فيديو جديد من فيديوهات مادة الرياضيات مستوى الثانية بكالوريا الخيار الفرنسي. Aujourd'hui, on va parler de la continuité d'une fonction à droite et à gauche d'un nombre. Et on a deux résultats très importants, ou bien deux propriétés très importantes. On dit f est continu à droite de x0. Ça, c'est équivalent de dire que limite de f de x quand x tend vers x0 à droite, à x0 plus, ça veut dire x supérieur strictement à x0. الكتابة هذه نذكر بها راه تتعني x tend vers x0 et x supérieur strictement à x0. شنو تتساوي f ل x0. De même, f est continu à gauche de x0, ça équivalent de dire que limite de f de x quand x tend vers x0 moins, ça veut dire à gauche, égale à f de x0. Donc, باش نفهموا هاد les deux propriétés, نديروا واحد l'exercice d'application. الرياضيات تتفهم غير بالتمارين. L'exercice 1, f est défini sur r moins 1 par, voilà, عطونا الدالة باش نعرفها ياك, voilà. معرفة بها هاد الصيغة هادي سي x différent de 1 وعندنا l'image ديال 1 تتساوي 4. Première question, étudier la continuité de f à droite et à gauche de 1. هنا قال لي étudier la continuité à droite et à gauche. Ça veut dire غتشوف لي f واش continue à droite ولا لا وتشوف لي f واش continue à gauche ولا لا في le nombre 1. Très bien, on commence. La continuité de f à droite de 1 دوبا هي الاولى. ملي تنبغي نشوف لا كونتينيتي ديال شي فونكسيون اول حاجه تنمشي ندير هي نحسب ليماج ديال هاد العدد اللي انا باغي نشوف فيه واش الفونكسيون واش كونتينيو ولا لا. اون اف دو 1 كنشوف واش عندي في لي دوني اف لي هي عندي شحال تساوي 4 ولا ما كانش عندي تنمشي نحسبها. كنا تنعرفوا نحسبوا ليماج ديال شي نومبر باغ اون فونكسيون. تري بيان. من بعد شنو ندير؟ غادي نمشي نحسب لا ليميت. مي لا ليميت فين بلاصه؟ ا droite de 1 ça veut dire ملي x tend vers 1 plus à gauche تندير 1 moins. هاهي فين هي. غادي نمشي نعوض f ل x. ها هي ليكسبرسيون ديال f. دونك شنو عندي x au carré plus 2x moins 3 sur la valeur absolue ديال x moins 1 ملي تتكون x غادي 1 plus. فوالا. هنا كاين عندي واحد المشكل هنا باش نحسب هاد النهايه هادي هاد لا ليميت خاصني نتخلص من هاد لا فالور ابسول ما خصهاش تبقى. كندير تنتخلص منها كنمشي نحدد لو سين ديال هادشي اللي كاين داخل. كي داير هاد التعبير داخل ساشون كو اكس هنا كي داير هنا بتساوي اكس طون فير 1 بلس ça veut dire x supérieur à 1 x كبر من 1. الا كان x كبر من 1 هاد لا ديفيرونس كي غادي يكون؟ الا كانت x انا عارفو كبر من 1 هاد لا ديفيرونس واضح راه يكون بوزيتيف. وإلا كان بوزيتيف يمكن ليا دابا نحيد الفالور ابسولي. لا فالور ابسولي ديال شي نومبر بوزيتيف ملي تحيد لا فالور ابسولي تيبقى هو. ولكن الا كان داكشي اللي كاين نيجاتيف وحيدت الفالور ابسولي تندير لوبوزي ديال هداكشي. يعني تخيلوا مثلا هاد التعبير كون كان مثلا نيجاتيف الا حيدت الفالور ابسولي كندير لوبوزي ديال هذا كنغير الاشاره ديال هاد لي دو تيرمات ولا عندي موان اكس بلس 1. مي مادام انني كندرس اتصال لا كونتينيتي ا دروات ديال 1 ça veut dire x كبر من 1. الا انا عارف x كبر من 1 ça veut dire هنا x moins 1 راه بوزيتيف. اي بويسكو بوزيتيف نحيدو لا فالور ابسولو تتبقى x moins 1 ما تتبدلش. والفوق غتبقى عندي x au carré plus 2x moins 3 quand x tend vers 1 plus. دابا هنايا غادي نبدا نعوض. داكوغ نعوضو الفوق ونعوضو لتحت. هنا إلا عوضت شحال تخرج ليا؟ غادي تخرج ليا زيرو. الفوق أيضا زيرو. زيرو على زيرو دونك فورم انديتيرميني. إذا هنا نحاول نقدر ندير القسمة الأقليدية لا ديفيزيون أقليدية. ناخد هادي نقسم على هادي شي يخرج ليا راه هو لا يبقى. أولا نقدر ندير الفاكتوريزاسيون ديال هادي. كنا تنعرفو نديرو الفاكتوريزاسيون ديال إما بالديفيزيون أقليدية
بويسكو هادي سانول ان ان كتنعدل في واحد، ونقدر نقسم هادي على اكس ناقص هداك العدد اللي هو واحد ونعمل هنا. او نقدر ندير الفاكتوريزاسيون، نرجع هادي معادله كتساوي زيرو، وملي نلقى الحلول ندير التعميد. دونك كاين بزاف الطرق. هاد الطرق راه ممكن تلقاهم في الفيديو اللي دايرو في لاشين اللي هو عنده علاقه بالكالكول ديال لي ليميت، راه داير هاد التقنيه شارح مزيان، يمكن لكم ترجعوا. انا نجي نعطي ديريكت التعميد ديال هذا. الا درنا الفاكتوريزاسيون ديال هادشي شنو غادي نلقى اكس ناقص واحد عامل لي اكس زائد 3. هادو هما الحلول اللي غادي نلقاو سور، او باردون، هاد التعبير هذا الا عملناه هذا هو التعميل اللي غادي نلقى، ماشي الحلول، هذا هو التعميل اللي غادي نلقى. اكس ناقص واحد عامل لي اكس زائد 3. هنا هاد اكس ناقص واحد تمشي مع هادي، شنو تبقى ليا؟ غتبقى ليا سولمون اكس زائد 3 كون اكس تنفير ان بلوس، وإلا عوضت هنايا غتولي واحد زائد 3 هي 4. دونك شنو غادي نستنتج هنايا؟ الوغ بيان دو ليميت ديال اف لي اكس كون اكس تنفير ان بلوس شنو لقينا كتساوي 4، وليماج ديال واحد حتى هي 4. دونك اف ليميت ديال اف اكس راه كتساوي ليماج ديال 1، سيتادير كوا. دونك اف est continu à droite de 1. D'accord. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ غنمشي نشوف لا كونتينيتي à gauche. Voilà. La continuité de f à gauche de 1. ديجا راه حنا لقينا اف ديال 1 ديجا راه عندي هي 4 ما تتبدلش. هنا دابا نمشي نحسبو الليميت ديال اف لي اكس اغوش ديال واحد، صافي اكس تنفير واحد موان شنو نعوضو هنايا؟ اكس او كاري بلوس 2x moins 3 sur x moins 1 quand x tend vers 1 moins. هنا فرق خصني نحيد هاد القيمة المطلقة. دونك إلا هو في الحقيقة ماشي بالضروري في الأول نحيدو القيمة المطلقة، في الأول دير غير التعويض واخا تكون لا فار أبسولي. دونك إلا درت التعويض فوق غتلقى زيرو وتحت غتلقى زيرو، دونك ملي تنلقى الفوق زيرو وتحت زيرو الشكل غير محدد. هنا ملي نبغي نحدد الشكل غير محدد نقدر نفكر مثلا في لا ديفيزيون اوكليديان هادي نقسم على هادي، ولكن باش نقسم على فار ابسولي ميمكنش، خاص هاد الفار ابسولي خاصها تحيد. اذا هنايا ضروري نحيد هاد الفار ابسولي. باش نحيد هاد الفار ابسولي خصني نشوف لو سين ديال داكشي اللي كاين داخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف تتحيد الفار ابسولي حتى حاجه ما تتبدل، الا كان هادشي نيجاتيف كتحيد الفار ابسولي وكنبدلو هادشي لو سين كامل كيتبدلو. انا تنكتبو لوبوزي ديال هذا اكس تنفير 1 موان سافو دير اكس راه صغار من واحد. الا كان هاد اكس صغار من واحد سافو دير هاد الديفيرونس كي داير هاد سوستراكسيون غتكون الديفيرونس غادي يكون نيجاتيف، العدد الاول صغار من الثاني. دونك بويسكو نيجاتيف هنا شنو غادي ندير؟ غنكتبو لوبوزي ديالي اللي هو شنو موان اكس بلوس 1 اكس تنفير 1 موان. هنا عندنا اكس او كاري بلوس 2 اكس موان 3 موان اكس بلوس 1. هنا الفوق غنديرو الفاكتوريزاسيون، ديجا راه حنا هضرنا عليها اكس تلقاو كلكم تتعرفوا ديروا الفاكتوريزاسيون. اللي تنسات عليه الطريقه رجع غير للفيديو ديال الكالكول ديال ليميت راه يلقاها اكس زائد 3 كون اكس تنفير 1 موان. ودابا شنو نقدروا نديرو هنايا؟ هنا اكس موان زان تتبان لي بحال المفارقه، نقدروا نديرو بحال هكا اكس موان زان نخلوها اكس بلس 3 نخلوها. هاد موان اكس بلس 1 نقدر ندير واحد مون ندير اقواس ونغير الاشارات هنا لداخل. هاد التعبير نقدر نكتبو بهاد الشكل، راه حيدت الاقواس غتبدلو الاشارات غنرجع فين كنت. هاكا مزيان. علاش هاكا مزيان؟ لانه دابا ولا تيبان ليا واحد الفاكتور كومون كاين الفوق والتحت، هذا تمشي مع هادي، ولكن لتحت تلقى واحد الموان. هاد الموان نطلع الفوق اش تولي عندي؟ ليميت ديال موان اكس بلس 3 وهنا لتحت يبقى غير 1 بلا ما نكتبوه كون اكس تنفير 1 موان. دونك غادي نعوضو
إلا عاوتنا ب 1 تولي 1 بلس 3 4 مع موان تولي موان 4. دونك شنو تنلاحظ؟ هاد النتيجة ماشي هي 4 ماشي هي ليماج ديال 1. دونك لا فونكسيون ني با كونتينيو في هاد الحالة، لأنه باش تكون كونتينيو خص تكون عندها نفس النتيجة. دونك أنا شنو تنجي نكتب؟ دو limite ديال f de x quand x tend vers 1 à gauche, à moins, différent f de 1. Alors, f n'est pas continu à droite, pardon, à droite, ou à gauche, à gauche, à gauche de 1. C'est la question l'oula. Donc, قينا f continue à droite de 1, ou d'abord قينا f n'est pas continu à gauche de 1. Deuxième question. Déduire la continuité en 1. On a déjà رشفنا la continuité à droite de 1 et à gauche de 1. Une fonction باش تكون continue en 1 كاينه واحد بروبريتي حتى هي خصكم تعقلوا عليها. انا نسبق نكتبها هي الاولى هنايا. تنقول f est continue en x0, ça équivalent de dire que f est continu à droite et à gauche en 1. هادي عقلوا عليها مزيان الله يهديكم، قاعدة مهمة هادي. بارفوا إلا بغيت ندرس ندير لا كونتينيوتي، ندير لوتي ديال كونتينيوتي في واحد العدد، خاصني نشوف الكونتينيوتي ا دروات اي ا غوش. إلا لقيت هاديك الفونكسيون كونتينيو ا دروات اي كونتينيو ا غوش، تنقول في هذاك العدد بصفة عامة اكس زيرو، غادي نقول أن اف كونتينيو في هذاك العدد. داكوغ. وبعض المرات ندرسو الكونتينيوتي عادي، مي بارفوا خصنا نشوفو، بغينا نلقى نشوف الكونتينيوتي في واحد العدد، خصني ضروري نشوف الكونتينيوتي في ا دروات هذاك العدد في لاكوش ديالو. مزيان. هنا هادي غنوضحوها في هاد الكيسيون 2. شنو غادي نقول هنايا في كيسيون 2؟ انا هادي غير تذكير حطيتها هنايا، ماشي بالضروري نكتبوها في الاجابات مثلا في لي كونترول وداكشي. d'après question 1, d'après question 1, on a f n'est pas continu à gauche de 1. À gauche, puisqu'on n'est pas continu à gauche de 1, تكون continue à droite ولا ماشي continue. مادام أنها n'est pas continu à gauche de 1, fonction يمكن لي نقول لها n'est pas continu à 1. دونك علاش؟ لأن باش تكون continu à 1 خصها تكون continu à droite et à gauche en 1. أنا ديجا بينت في السؤال السابق أن f n'est pas continu à gauche de 1. alors هنا شنو غادي نقول؟ alors f n'est pas continu en 1. Et c'est fini. D'accord? Voilà. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس اخر. داكوغ؟ نقدمو ليكم. Fonction elle est définie sur l'intervalle, عندها deux expressions. قال لي étudier la continuité de f en 0. هنا ملي تنشوف en 0 قال لي étudier la continuité. ديما تيقول لك étudier في الغالب غدير la continuité de f à droite de 0 et à gauche de 0. و سي كلير هنايا الفونكسيون راه معرفه بهاد ليكسبرسيون cx supérieur à 0, ça veut dire à droite de 0. و f de x معرفه بواحد l'expression, d'autres expressions, cx inférieur à 0, ça veut dire à gauche de 0. هنا غادي نشوفوا la continuité de f à droite de 0. أول حاجة نبدا بها نحسب f ل 0. شحال f ل 0؟ هنا التعبير معرف cx supérieur strictement 0. x هنا واش تساوي 0؟ نو. مي الدالة معرف بها التعبير cx inférieur ou égal à 0. دونك هنا x ممكن تساوي ليا 0.
إذا اف لزيرو منقدرش نحسبها بهادي، لأنه هنا إكس منقدروش نعوضوها بزيرو، إكس عندنا كبر قطعة من صفر. مي هنايا نقدرو نحسبو اف لزيرو بهاد التعبير، لأنه إكس تقدر تساوي ليا زيرو. داكوغ، وغنحسبها هنايا، دونك شتولي عندي زيرو فاكتور زيرو بلوس أن على زيرو كاري موان كاتر. الفوق إلا حسبناها تكون عندنا زيرو، والتحت إلا حسبناها تكون عندنا موان كاتر، غتولي زيرو سيغ موان كاتر هي زيرو. دونك اف لزيرو لقينا كتساوي زيرو. دابا شنو غادي ندير؟ نمشي نحسب الليميت ديال اف ل اكس كون اكس تنفيغ زيرو بلوس. هنا عندنا دو زيكسبريسيون، يعني وحده نخدم بها، واش هادي ولا هادي. هنا ملي تنقول اكس تنفيغ زيرو بلوس سافو اكس كبر من زيرو، ياك اكس تنفيغ زيرو هي اكس كبر من زيرو. نقلب على التعبير اللي فيه اكس كبر من زيرو، ها هو اكس كبر من زيرو، ونخدم بها التعبير. داكوغ، اكس تنفيغ زيرو بلوس معناه اكس تنفيغ زيرو هي اكس كبر من زيرو، ها اكس هنا كبر من زيرو، نخدم بها التعبير. ميمكنش نخدم بهذا، خدمتي بهذا خطأ. دونك سينوس ديال دوز اكس سور اكس كون اكس تنفيغ زيرو واحد موان دو نسيتها، هادي خصني نحسب النهاية ديالها. هنا غادي نذكركم مرات عليكم بعض شي نهايات تعقلوا ليهم. بصفة عامة سينوس ديال ا اكس على ا اكس كون اكس تنفيغ زيرو ديما كتساوي واحد، يعني افيك ا ديفيرون دو زيرو، ا ديفيرون دو زيرو. تكون عندك هنا سينوس ديال ا اكس، هنا داكشي اللي كاين هنا كاين هنايا ا اكس كون اكس تنفيغ زيرو ديما واحد. وإلا عوضنا ا بواحد هنا وهنا اش غتولي عندنا؟ ليميت ديال سينوس اكس على اكس كون اكس تنفيغ زيرو كتساوي واحد. هادي تا هي نهاية تنعرفوها مرجعية، خصها تكون محفوظة. هادي نقدرو نكتبوها على هاد الشكل هذا، نقدر ندير بحال هكا سينوس ديال دوز اكس، من تحت ندير دوز اكس وهنا نضرب في جوج. إلا اختزلت هاد جوج، هاد جوج مع جوج نرجع فين كنت، ولكن هاد الكتابة راك مزيان لأن ولا عندي هاد الشي تيشبه لهذا. دونك هادي النهاية ديالها شحال لا ليميت ديالها؟ سي ان فوا دو، النهاية ديال دو غتبقى دو، دونك شنو اللي عندي؟ دو موان دو سي زيرو. دونك شنو تنلاحظ؟ ميم ريزولتا. الوغ بيان دو ليميت ديال اف ل اكس كون اكس تنفيغ زيرو بلوس لقينا كتساوي اف لا زيرو. سيتادير كوا؟ سيتادير كو اف est continue à droite de 0. دابا نمشيو نشوفو الكونتينيتي à gauche de 0. ديجا اف لا زيرو حسبناها، نعاودو نكتبوها اف لا زيرو راه كتساوي، لقينا قبيله لقينا كتساوي زيرو، كتلقاها مرة وحدة راه ديك النتيجة هي اللي كاينة. اصلا ميمكنش عدد يكون عنده جوج ايماج، اي عدد بالنسبة للفونكسيون تكون عنده ايماج وحدة. اف لا زيرو لقينا ديجا لقينا زيرو، نعاود نكتبها. غادي نمشي ديريكت نحسب لا ليميت ديال اف ل اكس كون اكس تنفيغ زيرو موان، لأنه أغوش هاد المرة. تخي بيان. غادي نمشي نعوض اكس تنفيغ زيرو موان صافي اكس صغار من زيرو، نمشي ناخدو ليكسبريسيون اللي فيها اكس صغار من زيرو، هاهي اكس صغار من زيرو، ناخدو هاد ليكسبريسيون ليميت ديال اكس فاكتور اكس بلوس ان سور كوا اكس او كاري موان كاتر كون اكس تنفيغ زيرو موان. أول حاجة نبداو بها هي التعويض. إلا عوضت هنا بزيرو هنا بزيرو، الفوق شحال يولي لي؟ الفوق نلقى زيرو، والتحت إلا عوضت غنخرج ليا ناقص ربعة، لقيت زيرو. دونك نفس النتيجة اللي كاينة هنايا. دونك شنو غادي نستنتج؟ الوغ ليميت دو اف ل اكس كون اكس تنفيغ زيرو موان لقينا كتساوي اف لا زيرو، سيتادير كوا؟ دو اف اي كونتينيو à gauche دو زيرو. بعد تندير كونكلوزيون، لأنه قال لي étudie la continue de f en zéro. l'étape الأولى بينت أن f راه continue à droite de zéro، ومن بعد بينت أن f continue à gauche de zéro. دونك إلا كانت f continue à droite و à gauche في واحد العدد، يمكن لي نقول أن f راه continue في هذاك العدد. conclusion f est continue
ان زيرو سيتو. نتمنى أعزائي التلاميذ تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. أضرب لكم موعد في حصة مقبلة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.